السلام عليكم ورحمة الله، واش راكم البنات؟ نتمنى كامل راكم بخير. رايحة نشارككم اليوم وصفة الكيكة اللي احتفلنا بها البارح وفرحنا بها البارح، ربي يدوم فرحنا ان شاء الله. عندي هنايا نصف كأس من الحليب، كأس من السكر، وكأس من الزيت، كأس من الفارينة، ملعقة صغيرة معمرة من la vanille، بيضتين، كيس خميرة كيميائية. مباشرة نبداو الطريقة. هنايا انا ما درتش نص الحليب كامل فعل الاول، من بعد الامانة اني كملته، كنت نشوف اول الخليط تاعي. نزيد السكر ونزيد الزيت ونزيد la vanille فقط. وهنا راني نسيت الكاكاو اللي لابد في هذه الكيكه، زدت شوية رشه ملح، ناديت نخلط، من بعد تفكرته حبست ورحت جبتو. نحتاجو نصف كأس من الكاكاو. من الأحسن البنات يكون كاكاو بني ويكون نوعية مليحة. أنا الكاكاو تاعي أسود وزيد شوية ما نوعية تاعو ناقصة. غربلت الكاكاو تاعي، نخلط شوية هكا بال fouet. هنا البنات خيروا نوعية الكاكاو تكون مليحة باش تجيكم الكيكه بنينه، لانه راح نحتاجو هذا كريمة للتزيين من بعد ان شاء الله. عندي mini spatule انايا، معليش راهي تخدم خدمتها. نكمل نخلط بال batteur حتى يولي لنا الخليط ثقيل شوية، تتشكل لنا الكريمة اللي نحتاجوها. هنايا راهي عقدت، وهنا نحي نصف كأس من هذا الخليط. وزع الخير وزع. نكمل باقي المقادير اللي بقات لي. زوج بيضات نزيدهم نخلطهم مليح، بعدها نزيد كأس من الفرينة، نزيد معاه كيس الخميرة، نتحصلوا على خليط يكون جاري، يكون شوية جاري، ما يكونش بزاف ثقيل، باه تجينا الكيكه تاعنا خفيفة واسفنجيه. دهنت البلاطو تاعي بشوية زيت، رشيته بالفارينه. ثاني راني حاطه الورق، ورق الزبدة باش ما تلصقليش الكيكه تاعي. نفرغ كامل الخليط تاعي وندخلها للفرن لدرجة حرارة 170 درجه ونخليوها تطيب. من بعد نتلاقاو ان شاء الله. بعد 35 دقيقة نحيتها وخليتها حتى بردت، وبديت نطليها بكريمة الشوكولاتة اللي نحيتها على الاول. خلاص نطليها كامل، نزينها ونشوفوها في طبق التقديم. على كل حال شفناها من قبل ولكن معليش. وراهي الكيكه تاعنا واجدة. البنات فقط ننصحكم خيروا نوعية الكاكاو تكون مليحة، من الأفضل أنكم تستعملوا البني. أنا نوعية الكاكاو تاعي شوية راهي عيانة كما قلت لكم. المهم هذه كيكة الفرحة تاع 2000 مشترك أو مشتركة بالأحرى. فرحتي بكم كانت كبيرة بزاف، وإن شاء الله تكبر عائلتنا ولمتنا، وإن شاء الله ما بقى لي غير نقول لكم في أمان الله، نتلاقاو في موعد آخر إن شاء الله. سلام.